الله تعالى وبركاته. معاكم محمود سليمان من قناة تاروت سماء المحبة. امرأة برج الجدي، قراءتنا النهاردة تعتبر من أجمل القراءات اللي عملتها في عام 2025، وهي قراءة توقعات شهر ديسمبر لعام 2025. فيديو النهاردة مدته ساعة، في كل دقيقة في الفيديو بشرة خير ليكم وإن شاء الله هتتحقق. واتمنى لكم كل خير يا امرأة برج الجدي. كتير منكم اعياد ميلادهم في شهر 12 وفي شهر 1، فكل عام وانتم بخير. اتمنى لكم 100 عام مع تحقيق اجمل الامنيات والاحلام والسعادة. فيديو النهاردة فيه احداث مهمة جدا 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 ببشركم بيها، ومش 3 بشارات زي ما مكتوب في عنوان الفيديو، لا دي بشارات كتيرة جدا هتتحقق عندكم في شهر 12. بس اهم حاجة ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة، ودعمكم لينا من خلال خاصية شكرا بيساعدنا على تقديم محتوى بجودة أعلى وبشكل مستمر. عايزكم بقى تحضروا مشروب حلو كده وتقعدوا تتفرجوا على الفيديو بمزاج رايق وما تفوتوش دقيقة منه. والحجز قراءة خاصة هتلاقوا رقم واتساب أسفل الفيديو في صندوق الوصف. وبدون ما نطول في المقدمة، يلا نبدأ. بسم الله. بسم الله يا امرأة برج الجدي. واول حاجة هنشوفها هي مجموعة تاروت واوريكل، هنشوف بيها توقعات شهر ديسمبر لعام 2025 لامرأة برج الجدي. كشف 7 ابعاد توقعات شهر ديسمبر لعام 2025 لامرأة برج الجدي. كشف 7 ابعاد توقعات شهر ديسمبر لعام 2025 لامرأة برج الجدي. كشف 7 أبعاد توقعات شهر ديسمبر لعام 2025 لامرأة برج الجدي. كشف 7 أبعاد توقعات شهر ديسمبر لعام 2025 لامرأة برج الجدي. ونبدأ بسم الله. فتى الكؤوس، الموت، العالم، الرجل المعلق، ملكة الكؤوس، و3 كؤوس. وأول بعد معانا يا امرأة برج الجدي هو بعد الماضي، اللي بيكشف أحداث الماضي واللي حصل معاكم الفترة اللي فاتت. إيه اللي حصل معاكي الفترة اللي فاتت يا امرأة برج الجدي وتوقعات الماضي. وببوابة النفس بيظهر كارت الموت في بوابة النفس. فالموت هنا جاي معاه كلمة تشينج، يعني التغيير. تشينج يعني التغيير، يعني بنقول ان في تغيير كبير جدا بدأ يحصل في حياتك. ممكن في شهر نوفمبر او ممكن الفترة الماضية حصل تغيير كبير في حياتك وانتقال من مرحلة لمرحلة. جاي مراية الانتقال دي عندك يا امرأة برج الجدي كارت ملكة الكؤوس، او مراية التغيير اللي حصل عندك ده في كارت ملكة الكؤوس. يعني التغيير ده بيكون بمثابة نهاية مرحلة وبداية مرحلة، والمرحلة اللي بتنتهي أو مراية التغيير بتدل على ممكن علاقة. ملكة الكؤوس بيرمز لعلاقة، بيرمز للأمومة، بيرمز للعلاقة العاطفية أو الاستقرار في علاقة عاطفية. فهنا الكروت كأنها بتقول إن كتير منكم خرجتم في الماضي أو الفترة اللي فاتت من علاقة ودخلتم في علاقة تانية، أو خرجتم من وضع ودخلتم في وضع في انتهاء علاقة. ممكن يرمز الأمر ده للي كان في عندكم مشاكل، إن يمكن يكون حصل انفصال عند البعض منكم وخرجتم من علاقة ودخلتم في علاقة جديدة. أو ممكن يرمز إن كنتوا تخطيتوا حدث انفصال صعب، إن انتوا كنتوا مش عارفين تتخطوا شخص، مش عارفين تتخطوا مشاعر، مش عارفين تتخطوا مشاعر كنتوا حاسينها قبل كده كويسة،
وبدأتوا تتخطوا هذه المشاعر أو تتخطوا الشخص ده، وبدأتوا إن كنتوا تتجهوا للأمام. فهنا الكروت بتقول إيه؟ بتقول إن ممكن يكون في علاقة عاطفية انتهت، ولكن رغما عن ذلك جاي هنا إنك أنت كأنك بتحصلي على حريتك، كأنك بتحصلي على حريتك، كأنك بتنطلقي على الحياة، كأنك بتكوني سعيدة أكتر بالحياة، كأنك قدرتي تتحرري من قيود التعلق. ممكن كان في تعلق بينك وبين شخص معين، والتعلق ده كان بيؤذيكي أو كان بيقيدك أو كان بيمنعك من السعادة. ممكن كنت بتراقبيه، ممكن كنت مركزة معاه، ممكن كنت بتفتكري ذكريات لأيام بينك وبين الشخص ده. وجاي هنا حتى كارت الرجل المعلق ان انت كنتي علقة في الذكريات ديت، او ان انت ما كنتيش عارفة تتخطي الذكريات دي، وكنتي علقة في ذكريات علاقة او في ذكريات فترة معينة عشتيها في حياتك. وحصل بقى التغيير اللي بدأ يحصل عندك الفترة الماضية والخطوات الإيجابية اللي بتاخديها. والتغيير ده متمثل عندك هنا في كارت العالم مع كارت الثلاث كؤوس. يعني التغيير ده جاي هنا بانطلاق على الحياة، جاي هنا عندك بحب للحياة، بحب بانفتاح في العلاقات، بانك انت بتبدأي تنطلقي على الحياة بحرية اكبر، بتبدأي تعرفي ناس اكتر، بتبدأي تحصلي على فرص اكتر، بتبدأي تعودي لصداقات من الماضي، بتبدأي تتعرفي على اصدقاء جداد. بدأ الوضع العاطفي شوية ينتهي، او علاقة سابقة بتنتهي عندك، في حين انك انت بتنفتحي اكتر على العالم، في حين انك انت بتحصلي على علاقات داعمة ليكي اكتر، في حين انك انت بتحصلي على شراكات جيدة اكتر، في حين انك انت بيكون عندك علاقات كتير او دعم من اشخاص كتير او انطلاق على الحياة بفرص مختلفة. البعد الثاني الحدث 9 كؤوس، قاس الكؤوس، ملك العملات، 7 كؤوس، 10 كؤوس، و10 عصيان. البعد الثاني بعد الحدث اللي بيكشف أحداث الوقت الحالي والفترة الحالية، يعني الأيام اللي احنا فيها. ممكن آخر أيام بقى من شهر ديسمبر مع أول أيام من شهر آخر أيام من شهر نوفمبر مع أول أيام من شهر ديسمبر. فهنا ظاهر كارت قاس الكؤوس جاي لك في بوابة الحدث، وجاي معاه كارت 10 كؤوس. فكارت القاس الكؤوس بيرمز لهدية قيمة بتحصلي عليها أو لعرض مميز، و10 كؤوس هو كارت بيرمز لتكوين العائلة أو للاستقرار، كارت بيرمز للدخول في علاقة أو لتكوين عائلة أو لاستقرار بتتمكني من تحقيقه. فهنا بنقول كأن في عرض حب مميز جدا في الطريق ليكي يا امرأة برج الجدي، او حصلتي عليه او هتحصلي عليه خلال 10 عدات، لان جاي هنا من عدة ل10 عدات، يعني من يوم ل10 ايام. اللي ما حصلوش على عرض ارتباط مميز هتحصلوا على عرض ارتباط مميز. شايف ان في عرض ارتباط مميز انتوا على وشك الحصول عليه، وعرض الارتباط ده هيساهم في تكوين عائلة عندكم. جاي هنا كارت العائلة أو متمثل في كارت 10 كؤوس، يعني عائلة متكاملة أو عائلة سعيدة أو عائلة مستقرة. وقاس الكؤوس يعني بنقول عرض مميز جدا انت على وشك انك انت تحصلي عليه. ممكن نقول في أول 10 أيام من شهر ديسمبر بالكتير قوي هيجيلكم عرض ارتباط مميز لتكوين عائلة. طيب بالنسبة للمرتبطين أصلا اللي ما حصلش عندهم حدث الانفصال، ممكن يكون كان في مشكلة بينك وبين الشريك أو مشكلة بينك وبين الشخص اللي في حياتك، وهيجيلك عرض صلح من الشخص ده. يعني هنا بنقول يا إما في
عرض ارتباط جديد، يا اما في عرض من الشريك الحالي اصلا اللي ما حصلش عندهم انفصال وهي بس شوية مشاكل، عرض بالصلح او عرض بالرجوع للشريك او عرض باستقرار العلاقة معاه مرة اخرى. فانا هنا شايف ان انتوا كأسكم هيمتلئ حتى يفيض، في عرض مميز جدا قادم ليكي. وشايف هنا كارت التسع كؤوس مع كارت السبع كؤوس، يعني بنقول ان قلبك بيفرح، قلبك بيفرح بتحقيق حلم من احلامك. شايف ان في حلم ليكي على وشك ان هو يتحقق، حلم انت بتتمني حدوثه على وشك ان هو يتحقق، وهيفرح قلبك بشكل كبير جدا. في حلم ليكي في تكوين عائلة او في استقرار علاقتك العاطفية او في استقرار امورك العاطفية، وده هيحصل زي ما بنقول خلال 10 ايام. وحتى الارقام هتلاقوها هنا جاية كلها اقل من 10، يعني فيما يخص الحلم اللي بيتحقق ليكم على الصعيد العاطفي هتلاقوا رقم 7 ورقم 9. رقم 7 بيرمز للنجاح للوصول للأهداف، وزي ما مكتوب على الكارت دريم أو تحقيق حلم. ورقم 9 بيرمز لاستعادة مشاعر الشباب، بيرمز لاستعادة المشاعر الجميلة، بيرمز لاستعادة سعادتكم، بيرمز لاستعادة حبكم للحياة، بيرمز لتأقلمكم مع الحياة من جديد وحبكم للحياة من جديد. فاحنا هنا بنقول ان قلبك بيفرح بتحقيق حلم ليكي، الحلم ده متمثل في تكوين عائلة، متمثل في الدخول في علاقة وتكوين عائلة. وجاي هنا كارت ملك العملات، يعني بنقول ان الشخص اللي هيخش حياتك او اللي هيجيلك منه عرض الارتباط هو شخص غني. جايلك هنا في ملك العملات شخص غني، او شخص مستواه المالي كويس عذرا، او شخص مستقر ماليا، او شخص عنده ماليات جيدة، وظيفة جيدة. وربما طبعا للمرتبطين اصلا او المتجوزين يكون في تحسن كبير جدا على وشك ان هو يحصل في حياة الشريك عندكم. التحسن ده هو اللي بيخلي الشريك يعرض عليكم عرض بالصلح، او بيخلي الشريك يعرض عليكم عرض بالرجوع في علاقة، او بيخلي الشريك يعرض عليكم انتهاء الخلافات ما بينكم. يعني المتجوزين في تحسن في حياة الشريك المالية، التحسن ده هيحسن في علاقتك مع الشريك بشكل كبير. وللي لسه اللي لسه ما اتجوزوش او اللي خارجين من علاقة، في عرض ارتباط مميز جدا جاي لكم من شخص ذو مكانة مالية، او من شخص مستواه المالي جيد جدا، من شخص عنده باور، عنده قوة مالية. وعرض الارتباط القادم ليكوا ده هيساعدكم في تحمل المسؤوليات، هيساعدكم. يعني شايف ان انت عندك مسؤوليات كتيرة جدا. كارت العشر عصيان هنا زي ما انتم شايفين 10 ايادي رافعة ايديها في وضع الاخذ، يعني ايادي مستنية منك فلوس او مستنية منك عطاء. ممكن تبقى التزامات مالية، ديون، التزامات ناس مسؤولين منك. شايف ان انت عندك مسؤوليات كتيرة جدا. وشايف هنا ان الشخص اللي هو ذو سلطة مالية ده طبعا جاي كارت ملك العملات فوق العشر عصيان، يعني الشخص ده هيساعدك بشكل كبير جدا على تحمل المسؤوليات اللي انت موضوعة فيها. طيب، وبرضه بأكد عليكم ان الموضوع ده هيحصل خلال 10 ايام للي لسه ما جالهمش العرض ده. واللي بيأكد كده كارت العشر عصيان وكارت العشر كؤوس، ورقم 10 هنا متكرر مرتين، 10 و10، يعني 10 عصيان و10 كؤوس. رقم 10 متكرر مرتين، اللي بيرمز لاستقرار كبير جدا على وشك انه يحصل في حياة اللي لسه ما دخلوش في علاقة، او عرض مميز جدا على وشك ان كنتوا تحصلوا عليه لتكوين عائلة او لتكوين اسرة خلال 10 ايام. وزي ما قلنا من شخص مستواه المالي جيد او من شخص عنده مكانة مالية. البعد الثالث النتيجة، فارس السيوف، 4 عصيان، البرج،
الساحر، الأسطورة أو الحكيم، وكأسين. ده بعد النتيجة. من هنا بقى بنبدأ نشوف توقعات شهر ديسمبر الشهر كله. تمام؟ فهنا جاي خلال شهر ديسمبر جاي لك هنا كارت الأربع عصيان مع كارت الليجاسي. يعني بنقول في استقرار غير مسبوق على وشك انه يحصل في حياتكم في شهر ديسمبر. طبعا كارت الأربع عصيان اصلا هو كارت الترسيم والزواج، فاللي لسه ما اتجوزوش متوقع جدا يكون عندكم زواج او دخول في علاقة في شهر ديسمبر، او على الاقل خطوبة. فهنا كارت الأربع عصيان جاي بيرمز للترسيم والزواج. وكارت الليجاسي، كلمة ليجاسي بالإنجليزي يعني أسطورة، يعني في أسطورتكم الخاصة على وشك إن هي تتحقق بتحقيق استقرار كبير جدا في حياتكم في شهر ديسمبر. بتحقيق استقرار هيغير حياتكم، بتحقيق استقرار في علاقتكم العاطفية. طب واللي متجوزين هيكون في استقرار كبير جدا مع الشريك، وهيكون في نهاية مشاكل وخلافات، وهيكون في برضو تحقيق أسطورتكم بعودة العلاقة العاطفية وبالنجاحات المالية اللي بيتمكن الشريك من إن هو يحققها. وجاي هنا كارت فارس السيوف مع كارت الساحر. فاحنا هنا بنقول ان انتوا ممكن يكون تركيزكم، طبعا جاي هنا كارت الفوكس مع الماجيكان، يعني بنقول ان انتوا ممكن تكونوا بتفكروا ببعض الاحيان في حاجات بتضايقكم، زي علاقة سابقة، زي علاقة كنت انتوا فيها قبل كده. كلمة فوكس بترمز للتركيز، ان انتوا بتركزوا في افكار سلبية بعض الاوقات، وتحديدا من يوم ل 12 يوم، يعني من اول يوم في شهر ديسمبر لحد اول 12 يوم في شهر ديسمبر بيكون عندكم تفكير زائد، تفكير ملوش يعني داعي في حاجات سلبية، في مواقف بايخة مريتوا بيها، طاقة مراقبة للشخص الغلط، طاقة مراقبة بتأذيكم، طاقة مراقبة بتجيب لكم طاقات سلبية بتحملكم عبء نفسي. طاقة المراقبة دي هتستمر عندكم بشدة خلال أول 12 يوم من شهر ديسمبر، أو الأفكار السلبية دي هتفضل تطاردكم بشدة خلال أول 12 يوم من شهر ديسمبر. وده ظاهر إن هو نتيجة تأثير سحر، كارت ذا ماجيكان، إن ده نتيجة تأثير سحر بيؤثر على حياتكم، او نتيجة سحر بيتعمل لكم عشان خاطر يجلب ليكم الطاقة السلبية او يشحنكم بالطاقة السلبية. سواء بقى انتوا بتجيبوا بقى الطاقة السلبية دي من التفكير في حاجات ما ينفعش تفكروا فيها او حاجات عدت، او بتجيلكم الطاقة السلبية دي من التفكير في شخص او طاقة مراقبة لشخص انتوا ما بتحبوهوش، او علاقة سابقة، او حد ما بيحبكمش. فانا شايف هنا ان في تركيز، التركيز ده ناتج عن طاقة سحر جديدة بتؤثر عليكم، وهدفها ان هي تسحب منكم تركيزكم وما توصلكمش للاستقرار الطبيعي. حتى ان الساحر ده، وجود كارت الساحر هنا ببوابة الدافع اللي بيرمز ان السحر اللي معمول لكم ده ممكن بشكل كبير يكون هدفه ان هو يؤثر على علاقتكم مع الشريك. عشان كده متوقع خلال النصف الثاني من شهر ديسمبر ان يكون في بعض الخلافات العاطفية عندكم، او بعض المشاكل المفاجئة بينكم وبين الشخص اللي في حياتكم في الوقت الحالي. مش شخص انفصلتم عنه، لا، شخص في حياتكم في الوقت الحالي، او شخص جديد دخل حياتكم، او الشريك الحالي بعد التصالح اللي هيحصل خلال اول 10 ايام من شهر ديسمبر. في النصف الثاني بقى من شهر ديسمبر هنا الكروب بتتوقع ان كنتوا يكون عندكم بعض المشاكل او بعض الخلافات مع الشريك، او بعض الخلافات العاطفية نتيجة تأثير اسحار هدفها ان هي تؤثر على علاقتكم العاطفية وتؤثر على استقراركم العاطفي مع الشريك. ده كده بالنسبة للبعد الثالث. شفنا اول جزء من توقعات شهر ديسمبر. هنشوف بقى دلوقتي البعد الرابع، عصايتين.
8 عصيان، ملك السيوف، الشمس، تمن كؤوس، الامبراطور. اما بالنسبة للبعد الرابع فده بعد المراية اللي بيكشف الناس بيشوفوكم ازاي. كيف يراكم الناس يا مواليد برج الجدي او يا امرأة برج الجدي، وتحديدا في شهر ديسمبر، لان دي توقعات شهر ديسمبر. فهي مش بنشوف الناس شايفينكم ازاي في الماضي، لا بنشوف اصلا الناس هيشوفوكم ازاي في شهر ديسمبر، او انعكاس الاحداث دي في رؤية المراية قدام الاشخاص اللي حواليكم. وجاي هنا كارت العصايتين، يعني الناس بيشوفوكم بدأتم تتحكموا في حياتكم، بدأتم تستعيدوا السيطرة على حياتكم، أو بدأتم تتحكموا في العالم الخاص بيكم، بدأتم تخرجوا من مشكلة أو من أزمة أو من مشكلة مع الشريك أو من أزمة في حياتكم العاطفية. كل ده بدأتم تتحكموا فيه. الناس شايفين كمان ان كنتوا طاقتكم ايجابية جدا، وان انتم محافظين على ايجابياتكم وروحكم المرحة وانطلاقكم على الحياة وطاقتكم الايجابية، وشايفين ان كنتم نجيتوا. يعني شايفين كارت الفلو مع كارت الثمان كؤوس ان كنتم نجيتوا من ماضي. كارت الثمان كؤوس في الاوريكل هنا، او كلمه الاوريكل ليه هي كلمه موف اون، يعني فلو موف اون، انعكاس النجاه الموف اون، ان كنتوا بتتمكنوا من ان كنتوا تنجوا من علاقه او تحققوا النجاه في علاقه معينه انتم بتمروا بيها، بتخرجوا من اذى ناتج عن علاقة معينة كنتم فيها، بتنجوا من علاقة كنتم فيها، وبتتمكنوا من ان كنتوا تنطلقوا للامام وتاخدوا خطوة موف اون للامام، وتتخطوا قيود نفسية كنتم عالقين فيها لفترة طويلة. فالناس هنا شايفين ان كنتم نجيتوا من حالة اكتئاب، نجيتوا من حالة تعلق بعلاقة من الماضي، نجيتوا من قيود نفسية، نجيتوا من حالة اكتئاب شديدة. ورقم 8 هنا متكرر عندكم مرتين، ورقم 8 من الأرقام المميزة جدا جدا. رقم 8 هو رمز الأبدية، رمز الاستقرار، رمز الأمومة، رمز العطف، رمز امتداد النعم. يعني رقم 8 متكرر عندكم مرتين هنا، يعني بنقول ان النجاة دي مش بشكل مؤقت، لا ده انتوا هتتمكنوا من عمل خطوة الموف اون ديت للسنوات القادمة. مش هتكون عندكم اي طاقة سلبية، او مش هتعود ليكم الطاقة السلبية مرة اخرى، او مش هترجعوا للشخص اللي اذاكم نفسيا، او مش هترجعوا للشخص اللي انتم انفصلتوا عنه. شايف عندكم كارت الموف اون بيتحقق، وبيتحقق للابد. رقم 8 متكرر مرتين في كارت النجاة والموف اون، يعني انتوا بتتمكنوا من عمل خطوة موف اون وبتنجوا من اذى شديد. وظهر هنا كارت ملك السيوف مع كارت الامبراطور، وده طبعا في بعد المراية، يعني برضو متشافين ان كنتم عاملين عداء مع رجل، والرجل ده قوي. الامبراطور يعني رجل قوي او رجل ذو سلطة قوية، متشاف ان هو رافع السيوف في وشكم، متشاف ان هو بيحاربكم، متشاف ان هو رافع السيوف في وشكم. ممكن يكون الشخص اللي انتم انفصلتوا عنه او كنتم معاه في علاقة، او شخص اخر، لان شايف هنا في حد، في رجل في حياتكم. الرجل ده زي اللي رافع السيوف في وشكم، والرجل دوت متمثل في ملك السيوف والامبراطور. الامبراطور يعني شخص قوي جدا او شخص ذو سلطة رافع السيوف في وشكم، وممكن يكون بيحاول يوقف تقدمكم او بيحاول يوقف تقدم حياتكم وتقدم حظوظكم. وده متشاف بوضوح، متشافين ان انتم في صراع مع شخص اقوى منكم او مع شخص رافع السيوف في وشكم. مش بنقول ان ده هيحصل، هو ده اللي متشاف للناس، ده اللي الناس بتشوفه. ده بعد المراية اللي احنا بنقول كيف يراكم الناس في شهر ديسمبر. متشاف هنا ان في شخص رافع السيوف في وشكم،
في شهر ديسمبر، وممكن يكون الشريك اللي انتم انفصلتوا عنه او العلاقة السابقة او شريك سابق او حد كنتم معاه في علاقة او حد اخر ممكن تكونوا في مشكلة معاه. طبعا الحاجات ديت او الرجل ده يختلف دوره من شخص الاخر منكم، ولكن الرجل ده متشاف ان هو ذو سلطة، متمثل في كارت الامبراطور، يعني شخص ذو سلطة ورافع السيوف في وشكم. البعد الخامس بعد المصير، ملك الكؤوس، 6 عملات، آس العصيان، القمر، 3 سيوف، 6 عصيان. بالنسبة للبعد الخامس بعد المصير، اللي بنشوف بقى تأثير الأحداث اللي بتحصل دلوقتي في مصير حياتكم. وهنا بيظهر رجل آخر في مصير حياتكم، رجل ممكن تتعرفوا عليه أو ممكن يكون الشريك اللي انتوا دخلتوا معاه في علاقة في شهر ديسمبر، أو رجل هتتعرفوا عليه في شهر ديسمبر. ولكن الغريب إن أنا شايف إن الرجل ده هيستمر في حياتكم لفترة طويلة. تمام؟ ليه؟ لأن ظهر ملك الكؤوس مع كارت القمر، ان الرجل ده هيفضل في حياتكم لفترات طويلة، ربما لسنوات كثيرة. لان كارت القمر هنا جاي في ده كارت السيركل، الدائرة اللي بيرمز للعام، لانقضاء العام. حتى هتلاقوا جاي دورات القمر اللي بنرمز لانتهاء دورات القمر في بعد المصير، يعني في الاعوام اللي جايه. يعني بنقول ان في الرجل ده بيتسم بالنضج، بالكرم، بالدبلوماسيه، بالرومانسيه، ورجل بيثق فيكم وانتم بتثقوا فيه. والرجل ده هيستمر وجوده في حياتكم للأعوام القادمة، يعني هيفضل في حياتكم الأعوام القادمة، مش هيسيبكم الأعوام القادمة. حد انتوا هتعرفوه في شهر ديسمبر، او الشريك الحالي اللي هيجيلكم بعرض صلح او هيجيلكم بعرض ارتباط زي ما قلنا، الرجل ده مش هينتهي دوره من حياتكم في شهر او شهرين، لا ده بالعكس، ده ظاهر ان هو هيفضل موجود في حياتكم لسنوات، وهتكون علاقتكم مبنية على ثقة قوية جدا. وهو رجل رومانسي، رجل بيحبكم، رجل عنده مشاعر قوية جدا تجاهكم، ورجل بيتسم بالنضج، يعني حكيم في إدارة العلاقة، ويمكن ده اللي هيخلي العلاقة تستمر. وجاي هنا كارت ال6 عملات. ال6 عملات هنا جاية في كلمة سبورت، يعني الرجل ده هيدعمكم على الصعيد المالي. شايف ان في دعم قادم ليكم من الرجل ده على الصعيد المالي، في منحة مالية او دعم، او الشخص ده هيقف جنبكم على الصعيد المالي وهيدعمكم على الصعيد المالي. شايف تلقي دعم من الشخص ده او مساعدة. الرجل ده شايفكم بتتألموا، شايف ان كنتوا عندكم حزن، شايف ان كنتوا عندكم ألم، شايف ان كنتوا عندكم مشاعر سلبية، شايف ان كنتوا عندكم ضغوطات، ويمكن عشان كده هيساعدكم وهيقدم ليكم الدعم اللي انتم بحاجة اليه. وشايف ان الراجل ده هيساعدكم السنوات القادمة، ممكن هيساعدكم لبناء رأس مال، او هيساعدكم لتحقيق اهدافكم المالية، او هيساعدكم للوصول للاهداف اللي بتسعوا اليها، او ان كنتوا تظهروا بصورة جيدة قدام الناس. شايف ان الشخص ده هيحاول يثبت لكم حبه بطرق كتيرة جدا، وهيجيلكم منه دعم بأشكال كتيرة جدا، وشايف انه هيساهم في وصولكم لأهداف كتيرة جدا من أهدافكم يا امرأة برج الجدي. البعد السادس بعد الكشف الروحاني، العدالة، القوة، 9 سيوف، الأحمق، آس السيوف، ملكة العملات. بعد الكشف الروحاني هنا بيظهر ان في حرب روحانية، لان هنا جاي كارت العدالة اللي بيرمز لكارما، وجاي هنا الكارما دي كارما خير. العدالة هنا جاية مع كارت الأحمق،
الأحمق اللي بيرمز للسعادة أو الانطلاق على الحياة أو للتصرفات العفوية أو للسعادة اللي هتحسوا بيها من القلب. فأنا شايف إن في كارما خير بالفعل بدأت تتحقق في حياتكم، وشايف إن الكارما دي فيها تحقيق عدالة ليكم، وشايف إن كنتوا عندكم ظهور روحاني قوي جدا. يعني كارت القوة جاي في بوابة النفس، يعني انتوا عندكم ظهور روحاني قوي جدا، متشافين إن كنتوا عندكم قوة روحانية. وجاي هنا آس السيوف، إن كنتوا مش خصم سهل، مش ند سهل لأي حد بيسعى لإيذائكم على الصعيد الروحاني. بالعكس انتوا متشايفين إن كنتوا عندكم قوة، وإن كنتوا رافعين السيوف، وإن كنتوا مش خصم سهل. ولكن متشاف طبعا حرب، وحتى إن الحرب الروحانية اللي عندكم دي هيكون عندكم استقرار مالي. جاي هنا كارت ملكة العملات، يعني في استقرار مالي. ولكن جاي هنا كارت التسع سيوف، يعني بسبب الأسحار أو بسبب الأذى الروحاني اللي عندكم ممكن يكون عندكم أوقات كتيرة جدا شعور بالوحدة، شعور بالاكتئاب، شعور بالخنقة، شعور إن كنتم مش سعداء، شعور إن كنتوا باكتئاب مفاجئ، بتبصوا لنص الكوباية الفاضي مش المليان، بتفتكروا حاجات من الماضي بتؤذيكوا، زي ما قلنا بتفكروا في أفكار سلبية أو عندكم طاقة مراقبة تجاه ناس سامة. فأنا شايف إن في حرب روحانية عندكم. الحرب دي بتؤدي لدخولكم في بعض الأوقات في حالة اكتئاب، رغم ان انتوا عندكم سعادة على الصعيد المالي، ورغم ان كنتم مستقرين على الصعيد المالي والعاطفي كمان، والحياة تعتبر يعني بتديكم كل حاجة ممكن تعوضكم عن اللي خسرتوه، الا ان كنتوا عندكم حزن واكتئاب وبتبصوا لنص الكوبايه الفاضي، او عندكم طاقه مراقبه لعلاقات سامه عندكم نتيجه اذى روحاني ظاهر عندكم في بعد الكشف الروحاني. البعد السابع بعد السماء، الشيطان، عجلة الحظ، ملكة السيوف، 9 عصيان، النجم، و7 عملات. بعد السماء، بعد السماء بقى بنشوف رسائل الملائكة ليكو، أو نصائح الملائكة ليكو، أو توجيهات الملائكة، أو إشارات الملائكة ليكم خلال شهر ديسمبر. فهنا ظاهر كارت ذا ديفل مع كارت 9 عصيان، إن كنتوا الشيطان بيمنعكم من إن كنتوا توصلوا لنسخة أحسن من أنفسكم. الأذى الروحاني اللي عندكم أو الرصد الشيطاني اللي عندكم ده رصد هدفه إن هو يوقف تقدمكم أو يمنعكم من إن كنتوا توصلوا لنسخة أحسن من أنفسكم. زي ما انتوا شايفين هنا ده الماضي بتاعكم، كنتم ضعفاء، لما كبرتوا شوية بقى عندكم قدرة على استحمال الآلام أكتر وبقيتوا أقوى شوية. لما كبرتوا أكتر بقيتوا أقوى بشكل كبير وبقى عندكم قوة أكتر. فأنا شايف إن الشيطان بقى مش عايزكم تكملوا رحلتكم ديت، مش عايزكم تصيروا أقوى من كده. فيمكن يكون الرصد الشيطاني اللي عندكم بهدف إن هو يمنع تقدمكم، أو بهدف إن هو يمنعكم إن كنتوا تكتسبوا القوة الكاملة اللي ربنا رايد إن هو يوصلكم ليها. وجاي عجلة الحظ في بوابة النفس، يعني بنقول ان في تغيير في عجلة حظكم، تغيير ايجابي جدا في الحظوظ بتاعتكم. التغيير ده هيساهم في تحقيق حلم ليكم. شايف ان تغيير حظكم ده هيساهم في تحقيق حلم ليكم، مرتبط بالحظ السعيد، مرتبط بالبركات، مرتبط بنعم ربنا، مرتبط باستقبال طريقكم المالي، كأنكم هتعرفوا طريقكم المالي. بعضكم هتلاقوا وظيفة، بعضكم هتلاقوا فرصة عمل جيدة، بعضكم هتعرفوا الخطوات اللي هتقوموا بيها خلال السنوات القادمة عشان توصلوا لأهدافكم المالية وتوصلوا لحياتكم وتقدروا تحددوا خطواتكم وأهدافكم وطريقكم. وشايف إن كنتوا لن يستطيع هذا الشيطان، طبعا الشيطان جاي هنا بوابة الدافع، لن يستطيع هذا الشيطان في بوابة النتيجة إن هو يوقف رحلتكم أو يوقف القوة اللي ربنا سبحانه وتعالى أراد منكم إن كنتوا تكتسبوها.
انتوا جايين هنا في كارت ملكة السيوف، يعني هتكتسبوا قوة مقدرة ليكوا، هتكتسبوا قوة قوية جدا. القوة دي بعد الحزن، القوة دي بتثقل بالألم، يعني بيثقلها الألم، القوة دي بيثقلها الحزن اللي بتشعروا بيه، أو بيثقلها الآلام اللي بتشعروا بيها في الوقت الحالي، والدروس الصعبة اللي بتتعرضوا ليها، وحتى الرصد الشيطاني اللي بيجعلكم تنظروا نص الكوباية الفاضي. ده جزء كبير جدا من اكتساب قوة نفسية هتساعدكم ان كنتوا تكونوا شخصية لا تقهر، شخصية قادرة على التعامل مع كل الاحتمالات اللي هيطرحها عليكم القدر في المستقبل، وهتكتسبوا خبرة قوية، وهتكتسبوا قوة في المستقبل ربنا سبحانه وتعالى أراد منكم إن كنتوا تكتسبوها. فأنا شايف هنا إن كنتوا هتكتسبوا قوة كبيرة، والقوة دي هتظهر لكم في شهر ديسمبر في طريق مالي، في خطوات مالية، في خطوات ناجحة وصحيحة في الاتجاه الصحيح نحو تحقيق أحلامكم وأهدافكم اللي بتسعوا ليها. كده أول جزئية من القراءة خلصت يا امرأة برج الجدي، اللي هي جزئية قراءة التاروت، وشفنا بيها توقعات شهر ديسمبر لامرأة برج الجدي. هنشوف بقى دلوقتي الجزئية التانية من القراءة، وهي جزئية بقى كارما السحر، لأن الرصد الشيطاني اللي عندكم ده أكيد ناتج عن سحر. خلي بالكم إن ساعات اللي بيعمل سحر الأذى ده بالذات ما بيكونش هو اللي عايز يأذي، بيكون الشيطان نفسه هو اللي عايز يأذيكم، فبيسلط عليكم حد بيستغل الشخص ده في انه يوقع اتفاقية او يوقع عقود من اجل ايذائكم، ولكن في النهاية بيكون هدف ايذاء البشر بيكون ناتج من الشيطان نفسه، مش من عدوكم من البشر. فانا شايف ان الرصد الشيطاني اللي عندكم ده رصد من شيطان حقيقي، من شيطان جن حقيقي، من شيطان بيسعى لايقاف تقدمكم او مش عايزكم توصلوا لحاجه، مع انكم عشان عارف ان كنتوا لو وصلتوا لاهدافكم واحلامكم هيصير ليكم دور قوي جدا في مجتمعكم وفي حياتكم، ودور نافع، ودور بيأثر في حياة الناس اللي حواليكم بالايجاب، ودور بيساعد الناس اللي حواليكم، ودور بيستفاد منه المجتمع اللي حواليكم، وده شيء ما يكونش الشيطان حابب ان هو يتحقق. فانا شايف هنا ان كنتوا الشيطان مش هيتمكن منكم حتى لو سعى لإيذائكم، وكان كيد الشيطان ضعيفة، وربنا سبحانه وتعالى واقف جنبكم وبيدعمكم لحد اما هتحصلوا على قوتكم الكاملة المقدرة ليكم ان كنتوا تحصلوا عليها. بس هنشوف دلوقتي الجزئية التانية من القراءة، وهي جزئية كارما الساحر اللي أذاكوا إيه. كارما من سحر امرأة الجدي إيه. كارما من سحر امرأة الجدي إيه. كارما من سحر امرأة الجدي إيه. كارما ساحر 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 امرأة الجدي إيه. نبدأ. كرباج، قلب، ترياق، نار، جروف، دم. أول بعد الماضي اللي بيكشف أحداث الماضي، أو كارما الساحر اللي سحركم في الماضي. يعني إيه الكارما اللي بالفعل الشخص اللي أذاكم تعرض ليها في الماضي، أو الساحر اللي سحركم من أجل إيذائكم تعرض ليها في الماضي. وجاي هنا كارت الكرباج مع كارت النار. فأنا هنا شايف إن الشخص اللي أذاكم ممكن يكون تعرض لعقاب، أو تعرض لوحشية، أو تعرض لمعاناة شديدة في الماضي،
طبعا المعاناة دي جاية تحت نطاق كلمة عار أو قهر، يعني حد لسحركم اتقهر بمعنى أصح، عمل زي النار، أصبح غاضب زي النار، أصبح مشتعل زي النار نتيجة قهر تعرض ليه، أو نتيجة غضب تعرض ليه، أو معاملة وحشية تعرض ليها من أشخاص في حياته. وجاي كلمة كارتين التانيين قلب مع جروف، يعني الشخص اللي ظلمكم أو أذاكم ممكن يكون بيكتشف حقيقة قلبه الأسود يوم بعد التاني، بيكتشف ان هو قلبه مليء بالغيرة، بيكتشف ان هو قلبه مليء بالحقد، بيكتشف ان هو مش سوي، ان هو لو كان وجه طاقته للبحث عن حلول لمشاكله ما كانش هيتعرض للأذى اللي تعرض ليه، او ما كانش هيخسر فرص إيجابية كان ممكن يكسبها. فأنا شايف إن الشخص اللي ظلمكم أو أذاكم أو سحركم بدأ يكتشف أصلا إن هو شخص سيء بعد ما تعرض لكارما في الماضي. الكارما ظاهرة فعلا للشخص اللي أذاكم في الماضي، إن اللي أذاكم الكارما اللي تعرض ليها فعلا تعرض ليها في الماضي، ولكن هو مش شخص سوي، شخص يعني ظاهر إن هو اكتشف حقيقة نفسه، اكتشف حقيقة مشاعره، اكتشف حقيقة الغيرة اللي بتسكن قلبه والمشاعر السلبية اللي بيكنها ليكم. وجاي كارت الترياق مع كارت الدم، فاحنا هنا بنقول ان الشخص ده ممكن يكون غير نواياه تجاهكم. الساحر اللي سحركم او اذاكم ممكن تكون تغيرت نواياه تجاهكم، او توقف عن التجديد ليكم، مبقاش يجدد ليكم. ظهر هنا علاج مرحب بيه المشكلة سامة، ان الشخص ده لما بدأ يشوف الكارما اللي بيتعرض ليها من كل مرة بيحاول يأذيكم او بيأذيكم فيها، ظهر هنا ان هو غير نواياه تجاهكم، او توقف عن ايذائكم، او بدأ ان هو حتى يحاول يصلح معاكم، او يحاول حتى لو مش بيصلح معاكم في العلاقة، هو توقف عن ايذائكم او توقف عن التجديد ليكم لما شاف الكارما اللي بيتعرض ليها. البعد التاني الحدث تنين، أذن، مذنب، حائط، فطر، وكتاب. البعد التاني بعد الحدث اللي بيكشف أحداث الوقت الحالي أو الكارما اللي بيتعرض ليها الشخص ده في الوقت الحالي. وجاي كارت الأذن مع كارت الفطر، إن الشخص ده مازال عنده مشكلة متنامية، مازال عنده مشاكل أو كارما بيتعرض ليها في الوقت الحالي نتيجة سحر اللي هو سحره ليكم أو الأذى اللي أذاه ليكم. فالشخص اللي أذاكم ممكن يكون بيسمع كلام قاسي جدا لأنه مرتبط بالأذن، ممكن يكون بيسمع كلام قاسي جدا، ممكن يكون بيسمع كلام من أشخاص حواليه قاسي جدا، أو كلام بيحزنه، أو كلام بيجعله في حالة شك، أو كلام بيجعله في حالة حزن، أو في حالة اكتئاب، أو كلام مش حابب يسمعه. ظهر كارت الأذن مع الفطر إن الشخص ده كرمته جاية في الأذن، يعني في الأخبار اللي بيسمعها أو في الكلام اللي بيسمعه من الأشخاص اللي حواليه. وظهر هنا كارت التنين مع كارت الحائط، إن سبحان الله إن الشخص ده جاي هنا في وضع الدفاع عنكم. تنين مع الحائط يعني الشخص اللي سحركم او اذاكم بدأ يحط حدود قوية جدا معاكم، حتى ان انا متوقع ومرضتش اقولها في اول بعد ان ممكن يكون فك اذى هو عامله ليكو، او لو كان في اذى ممكن يتفك هو اذاهولكم ممكن يكون فكه او سعى ان هو يفكه، لان هنا جاي كارت التنين في وضع الدفاع. يعني الشخص ده بدل ما كان وضعه هجومي عليكم
وبدل ما كان بيهاجمكم وبدل ما كان بيؤذيكم بأسحاره، متحول هنا لوضع الدفاع، يعني أصبح بيدافع عنكم، أو أصبح بيضع حدود معاكم على الأقل، أو أصبح بيضع تحصينات عليكم، أو بيفك الأذى اللي أذاهولكم، أو بيحميكم من أذى صنعوا ليكم. فهنا الشخص اللي أذاكم ممكن يكون عدو وبيتحول لصديق، أو لو مش بيتحول لصديق فهو فك الأذى أو توقف عن التجديد ليكم في الوقت الحالي. وجاي كارت المذنب. فهنا كارت المذنب جاي من كلمة نرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران، فمن يسترق السمع يتبعه شهاب. يعني حتى ان الشخص ده ممكن يكون بيواجه مشاكل، او بيواجه كارما، او بيواجه مشاكل كتير جدا، او حرب، او مشاكل كتير جدا في حياته بسبب الاذى اللي اذاه ليكم، وهو عارف كده، هو على دراية كاملة ان الاذى اللي بيتعرض ليه ناتج عن سحر عمله ليكم، او عن اذى صنعه ليكم. حتى ان هو بيدور على طرق ان هو يحصن نفسه او يحمي نفسه من الاذى اللي بيتعرض ليه، او المشاكل اللي بيتعرض ليها نتيجة السحر اللي عمله لكم. طبعا ما اعرفش اللي اذاكم ده رجل ولا امرأة، ممكن في بعض الحالات يكون رجل، ممكن في حالات اخرى يكون امرأة، تختلف من شخص الاخر منكم. بس انا بتكلم عن الساحر او الساحرة بشكل عام. يعني الشخص اللي اذاكم ده بدأ يتعرض فعلا لكارما، وبدأ يدرك ان الكارما دي نتيجة اذى هو صنعه ليكم، وبدأ تلاحقوا المشاكل وتلاحقوا العكوسات في اشياء كثيرة جدا نتيجة اذى عمله ليكم، وده اللي خلاه في الوقت الحالي يتوقف عن اذاكم او عن التجديد ليكم. البعد الثالث النتيجة: اخطبوط، سم، مظلة، ايد، دمية، نجمة. كارما الشخص ده خلال الشهور اللي جاية، او كارما الشخص اللي اذاكم خلال الشهور القليلة القادمة، او شهر ديسمبر اللي احنا فاتحين عنه. وهنا جاي كارت السم مع كارت الدمية، ان الساحر اللي سحركم اصلا هو مسحور. يعني جاي هنا في كارت الدمية، يعني الشخص ده اصلا مسحور او مأذي، هو نفسه مأذي او مسحور. والسحر اللي عنده بيجعله يقبل اشياء ضارة، زي يقبل علاقات سامة، يقبل دخول ناس في حياته بتؤذيه، يكون عنده عادات سامة مؤذية بتضره، بتضايقه، بتبوظ له حياته، بتمنعه من تحقيق أحلامه. حتى جاي كارت المظلة مع النجمة، إن الشخص ده بيحمي نفسه من أشياء خارجة عن السيطرة. كل ما بيعوز يوصل لحاجة ما بيعرفش يوصل لها بسبب عاداته السيئة، أو بسبب الناس السامة اللي بتخش في حياته. يعني بسبب الناس السامة أو العادات السامة اللي بيقوم بيها، بيسعى دوما إن هو يحمي نفسه من أشياء خارجة عن السيطرة، أو يحمي نفسه من عكوسات بتصيبه في كل حاجة بيسعى للوصول إليها. وجاي كارت الأخطبوط مع كارت الإيد، إن الساحر أو الساحرة عندكم هيطلب منكم المساعدة. ممكن هيطلب منكم إنكم انتوا تسامحوه، ممكن هيأتي ليكم وهيطلب منكم انكم انتوا تسامحوه. ده ظاهر قدامي. يا اما هيطلب منكم المساعدة بجد، هيطلب منكم انكم انتوا تساعدوه في حاجة، يا اما هيطلب منكم انكم انتوا تسامحوه على اذى صنعوا ليكوا، عشان يتوقف عن رؤية الكارما اللي بيشوفها جراء السحر اللي عمله ليكوا. البعد الرابع بعد المراية: باب، مرجل، سهم، قدم، وقت، ومنارة. بعد المراية: كيف يرى الناس الساحر اللي سحركم؟ الشخص ده متشاف من عدتين، من شهرين أو من سنتين،
ان هو ساحر. يعني هو اصلا الناس اللي حواليه او العلاقات اللي في حياة الساحر او الساحرة اللي اذوكم عارفين اصلا ان هو ساحر. وظهر كارت الباب مع كارت القدم ان الشخص ده برضو متشاف ان هو عنده استقرار، مش ظاهر عليه اي توابع للكارما اللي بيمر بيها او الحاجات اللي احنا حكينا عنها في الكارما. يعني لو انتوا عارفين الساحر او الساحرة اللي اذوكوا ممكن تكونوا شايفين ان هم مستقرين، شايفين ان حياتهم جيدة، شايفين ان ما عندهمش اي عكوسات، ما عندهمش اي مشاكل، ما عندهمش اي حاجة، وان هم عندهم استقرار، ولكن هم اصلا عندهم مشاكل. ومتشافين ازاي برضو زي جاي كارت السهم مع كارت المنارة. يعني متشاف ان هو شخص مؤذي او ان هو شخص بيأذي من بعيد، بيأذي بالسحر بتاعه او بيأذي من بعيد، ما بيأذيش من قريب. زي ما يكون حد واقف على منارة في مكان عالي وبيضرب سهم او بيضرب قوس من بعيد او بيضرب سهم من بعيد. يعني متشاف الساحر اللي اذاكم ان هو حد بيؤذي من بعيد، وحد غير ما بيواجهش، مش حد بيواجه. ومتشاف برضو ان الساحر اللي اذاكم او ظلمكم ان هو نجح في الوصول لاهدافه. يعني بعضكم ممكن يكون اصلا الانفصال اللي انتم تعرضتم ليه ناتج عن سحر، ممكن يكون عندكم انتهت علاقة بسبب سحر، فالشخص ده متشاف ان هو ناجح ان هو اذاكم، او نجح في ان هو بيأذي، او ناجح في الاذى، ومتشاف ان هو ساحر مؤذي وبيأذي من بعيد. البعد الخامس المصير، نحل، شجرة، أعشاب، حمامة، جعران، نبات الحكيم. بالنسبة لمصير الشخص ده أو مصير الساحر اللي ظلمكم أو كرم المصير في الساحر اللي أذاكي يا امرأة برج الجدي، فهنا جاي كارت الشجرة مع كارت الجعران ان الكارما بتاعته مش هتستمر لسنوات. وممكن يكون السحر اللي اتعمل لكم قديم، ممكن تكون حاجة من الماضي وهو شاف الكارما بتاعته خلال السنوات الماضية وخلال الشهور الماضية وخلال الفترة الحالية، ولكن مش هتستمر الكارما بتاعته لسنوات. بالعكس انا شايف ان هو بمجرد توقفه عن اذاكم، او بمجرد فك الاسحار اللي عملها ليكم، او بمجرد ما انتوا هتسامحوه، لان شايف ان الشخص ده حدث تغيير كبير جدا فيه. هو مش شرط يكون اذاكم بشكل مباشر، ممكن يكون حد سلط لاذيتكم، يعني مش شرط يكون، بس هو ظهر قدامي ان هو متشاف اصلا ان الساحر اللي ظلمكم هو ساحر حقيقي او حد بيأذي اصلا بايده. فانا شايف ان الشخص ده ممكن يكون هيحصل تغيير كبير جدا في شخصيته بعد ما تسامحوه. هو هيطلب منكم المسامحة، وقلت لكم انه خلال الشهور اللي جاية الشخص اللي سحركم او اذاكم هيكلمكم وهيطلب منكم انكم انتوا تسامحوه على سحر عمله ليكم. وظهر كارت النحلة مع كارت الحمامة ان الشخص ده هيحصل تغيير فيه كبير جدا. كارت النحلة بيرمز للسامية، بيرمز للعمل الجاد او للانتاجية، وكارت الحمامة بيرمز للسلام او للانسجام او للصداقة. ان الشخص ده ربما يحاول يرجع لحياتكم مرة اخرى بدون ما يأذيكم، او من اجل ان هو يطلب مسامحتكم، وهتكون علاقتكم معاه ما فيهاش اي مشاكل. وشايف ان هو مش هيتعرض لكارما هتستمر لسنوات، كارمته ممكن تستمر لشهور، ولكن مش ظاهرة في بعد المصير، لان زي ما قلنا ان هو تجنب ان هو يؤذيكم، او تاب عن الاذى اللي بيصنعه ليكم، او تاب عن السحر عموما بسببكم بيصنعه ليكم او غيركم. انتوا كنتوا درس للشخص ده في انه ما يؤذيش حد تاني نتيجة الكارما اللي بالفعل شافها من الاذى اللي عمله ليكم. البعد السادس بعد الكشف الروحاني، فاس، زحل، جنين، مصنع، عنكبوت، عصا.
بعد الكشف الروحاني جاي كارت الزحل مع كارت العنكبوت في الكشف الروحاني. يعني الشخص ده ليه أعداء من العالم الروحي، شايف ان بيتدبر له مكيدة في العالم الروحي، وعنده عكوسات في حاجات كتيرة جدا في حياته الروحانية نتيجة السحر اللي أذاه أو كارما السحر اللي عمله ليكم بقى ولغيركم، كارما الأذى اللي عمله ليكم ولغيركم. شايف ان هو عنده عكوسات كتيرة جدا، عنده مشاكل كتيرة جدا، شايف ان خططه كلها بتفشل، ما بتنجحش. كل ما بيسعى ان هو يوصل لحاجة بيفشل فيها، ما بينجحش في الوصول ليها. وظاهر يمكن ده اللي كان بيخليه يغير منكم او يغير من نجاحاتكم او يغير من اللي انتوا بتوصلوا له. يمكن ده اللي بيخليه يحاربكم روحانيا او يسعى ان هو يؤذيكم. الاذى اللي عندكم على فكرة من الماضي، ولكن ربما لسه بيأثر فيكم لحد دلوقتي، ولكن وهينتهي بتوبة الشخص ده عن الاذى. فانا شايف هنا كارت الفاس مع المصنع ان الشخص ده عنده عكوسات كتيرة جدا في حياته المالية او في حياته المهنية او في حياته المالية بسبب الروحانيات، بسبب اعدائه من العالم الروحاني او الحاجات اللي انقلبت عليه من الاذى اللي اذاه ليكم. وهيطلب معاكم بداية جديدة. جاي هنا كارت الجنين مع كارت العصا ان الشخص اللي سحركم او اذاكم لن يخرج من الكارما اللي بيتعرض ليها الا لو انتوا سامحتوه. لن تتوقف الكارما اللي بيتعرض ليها هذا الشخص الا لو انتم سامحتوا الشخص ده. هيفضل يتعرض لكارما او لاذى من الروحانيات طول ما هو بيأذيكم. البعد السابع بعد السماء، حبل، مكنسة، جبل، سن، فتاة، شريط. البعد السابع بعد السماء اللي بيكشف رسائل الملائكة أو رسائل السماء ليكم. فهنا جاي كارت المكنسة مع الفتاة. اقروا كده اللي مكتوب على كارت الفتاة: أفكار خالية من الهموم. وجاي معاه كارت المكنسة. المكنسة ترتيب الأوضاع. يعني الكروت بتقول لكم نظفوا طاقتكم. نظفوا طاقتكم دي مش ان كنتوا يعني تقعدوا تعملوا طقوس معينة. مش شرط تنظيف الطاقة يكون بطقوس معينة، ولكن بتنظيف أفكاركم. السحر اللي معمول لكم عشان يكون عندكم حزن، معمول لكم عشان تكونوا مكتئبين، معمول لكم عشان ما تكونوش سعداء، معمول لكم عشان ما يكونش عندكم سعادة، معمول لكم عشان تنظروا نص الكوباية الفاضي وتراقبوا العلاقات السامة وتراقبوا الحاجات اللي بتحزنكم. فهنا رسائل السماء ليكم جايالكم بان كنتوا ترتبوا افكاركم، تنظفوا طاقتكم، تتوقفوا عن التفكير السلبي، تتوقفوا عن النظر لنص الكوباية الفاضي، تتوقفوا عن التفكير بشكل سلبي. وجايالكم برضو بان كنتوا ما تتمسكوش بالعلاقات اللي بتؤذيكوا. يعني لو في حياتكم ناس بتؤذيكوا او في حياتكم ناس انتوا شاكين في نواياهم، يعني في حياتك مثلا صديقة او صديق او حد في حياتكم، الحد ده عايز يشوف عندكم خسارة وانتوا عارفين ان الحد ده حاسد، مش حابب يشوفكم في صورة كويسة، يبقى ما تتمسكوش بالعلاقات ديت. ما تعرفوش حد وانتوا عارفين ان جواه وحش تجاهكم، اقطعوا الروابط السامة. وكارت الجبل الجليدي مع كارت الشريط يعني بنقول ان كنتوا لازما يكون عندكم اكتشاف ازاي تسعدوا نفسكم، تكتشفوا ازاي ما تجمدوش حياتكم، ما تقفوش زي الجبل الجليدي متجمد في مكانه ما بيعملش اي حاجة. لا، ابدأوا ان كنتوا تفاعلوا مع المجتمع،
ابدأوا ان كنتوا اندمجوا مع الحياة من حواليكوا، ابدأوا ان كنتوا روحوا النشاطات الاجتماعية، اسعوا لتقوية الروابط مع الناس الكويسة، مع الناس اللي بتفيدكوا، قربوا مع العلاقات المفيدة ليكوا، فيدوا نفسكم واخرجوا من الحزن والاكتئاب ده، وما تتمسكوش بالماضي. شوف بقى الجزئية التالتة، احنا عدينا ساعة في الفيديو ده، بقالنا ساعة بنتكلم مع بعض. نشوف بقى آخر جزئية من القراءة، وهي قراءة الفنجان. ونشوف فنجانكم. بسم الله. الحالة النفسية عندكم شايف ان هي جيدة. يعني انا بقول لكم انتوا الظروف عندكم سواء على الصعيد المالي سواء على الصعيد العاطفي هتبدأ تتحسن في شهر ديسمبر، ولكن في شايفين النقطة السوداء اللي في النص دي، النقطة السوداء اللي في المركز دي زي اللي ظهرت في كارت التاروت في كلمة فوكس. دي نقطة التركيز، دي الحاجة اللي انتم مركزين فيها. حياتكم كلها كويسة وربنا بيعوضكم خير عن كل ألم عشتوه أو عن كل حاجة صعبة شفتوها، ولكن انتم ما زلتم بتركزوا في نص الكوباية الفاضي. انتم بتراقبوا الحاجات اللي بتأذيكم، بتركزوا في الحاجات اللي بتأذيكم. فانتوا ما ينفعش يكون ربنا بيبعت لكم هدايا وبيبعت لكم حاجات كتير كويسة وانتم مركزين مع الحاجة اللي بتأذيكم. يعني كأن ربنا بيديكم كل حاجة كويسة وانتم ما زلتم في صفحة من الماضي بتفكروا فيها، او في علاقة سامة بتفكروا فيها، او في حد بتفكروا فيه بيأذيكوا. فانتوا السعادة دي زي ما بنقول هي حاجة إرادة، اللي عايز يكون سعيد بيكون سعيد. فانتوا اسعوا ان كنتوا تفكروا في الحاجات الإيجابية، الحاجات اللي هتجذب ليكم طاقات الخير، الحاجات اللي تخرجكم من الحزن اللي انتوا فيه. وشايف ان كنتوا هيبقى معاكم سيولة مالية. بصوا شايفين النقطة اللي تحت دي، شايفين النقطة اللي بتتحرك دي؟ هنقرا الفنجان دلوقتي وشوفوها في نهاية الفنجان هتبقى عاملة ازاي. بالنسبة لأحداث الفنجان، اللي هنا ده ديك، اللي هنا ده ديك. الديك ده لو حد شايفه منكم يكتب في التعليقات. رسمة الديك دي لو حد منكم شايفها يكتب في التعليقات. اهو والله ديك. انا عايز بس اجيب لكم اي قلم، لحظة واحدة هقول لكم هرسمه لكم. بصوا اهو، هو جاي بالجنب، واقف بالجنب اهو، رجليه اهي، هو ديك اهو، ديك كبير اهو، وراسه اهي، ورقبته اهي، وراسه اهي اهو، ديك اهو. فالديك ده بيرمز لخبر حلو جدا انتم على وشك ان كنتوا تسمعوه. خبر جميل او خبر هيفرح قلوبكم انتوا على وشك ان كنتوا تسمعوه يا مواليد برج الجدي. خبر جميل جدا. وشايف بصوا السيولة المالية تحت بتزيد، حبة المية اللي تحت دي بتزيد، وكل لما هنقرا هتزيد اكتر، هتلم الحزن اللي في الفنجان وهتتحول لمية اكتر. فاهمين؟ فانا شايف ان السيولة المالية بتزيد معاكم في شهر ديسمبر، يوم بعد التاني يوم بعد التاني في فرص مالية اكتر ليكم. وشايف كمان طاقة حسد شديدة جدا عليكم. شايف هنا عندكم رجل، الرجل ده وشه عريض شوية او وشه ضخم شوية. الرجل ده بينظر ليكم بغضب او في طاقة حسد شديدة جاية لكم من الشخص ده. وشايف عندكم كمان في امرأة في حياتكم، المرأة دي بتتكلم عنكم كلام سيء، وممكن مع الرجل ده ممكن تكون هي والرجل ده مرتبطين ببعض. امرأة بتتكلم عنكم كلام سيء او بتشوه سمعتكم او بتحاول ترسل ليكم مشاكل وسلبيات. بصوا برضو تحت معايا السيولة بتزيد ازاي، شايفين السيولة تحت بيزيد ازاي، والحالة النفسية بتتحسن اكتر ازاي. فانتوا كأن ربنا سبحانه وتعالى هيستمر في ارسال ليكم المال عشان تتحسن حالتكم النفسية وتخرجوا من الاكتئاب اللي بتشعروا بيه وتحلوا كل مشاكلكم المالية.
وشايف خبر حلو جدا انتم على وشك انكم انتم تسمعوه يا مواليد برج الجدي. خبر حلو قوي هتسمعوه. غير الديك ده بيرمز لحاجة كده معجزة انتوا هتسمعوها، او خبر انتوا مستنيينه من فترة. وبرضه في خبر تاني جاي لكم بعدها في نص الشهر او قبل نص الشهر، في خبر تاني حلو، حتى ان الخبر ده لما هيجي لكم مصطحب باموال او مصطحب بزيادة في السيولة وتحسن في حالتكم النفسية وابتعاد علاقات سامة من عندكم او تغيير في المحيط. وكمان شايف عندكم وصول لأهداف بشكل أسرع، وشايف إن شاء الله هيكون معاكم أموال كتيرة في شهر ديسمبر. أنا عارف إن انتوا عاتلين هم التزاماتكم وعاتلين هم المسؤوليات اللي عليكم، بس والله انتوا ظاهرين قدامي امرأة شعرها طويل جدا. هو أي نعم مش متسرح، يعني بصوا هنا هتلاقوا فيه وجه امرأة أو تشبه الشجرة، هي وجه امرأة مش شجرة. هو الوجه اهو، ملامح الوش اهي والشعر اهو، فهو وجه امرأة وشعرها طويل او زي اللي معاها ايه شعر طويل بس مش متسرح. فانا شايف ان كنتوا هيجيلكم اموال كتيرة ورأس مالكم هيزيد، ولكن طريقة انفاقكم او الطريقة اللي بتصرفوا بيها الفلوس مش صح، طريقة مش صحيحة. لازم أن يكون عندكم حسن في الإنفاق أو تنفقوا بالشكل الصحيح. وشايف في حد عندكم، أنا عارف إن كنتوا بعضكم هتخشوا في علاقة، ورغم إن كنتوا هتكونوا موجودين في علاقة إلا إن هيظهر لكم شخص، معرفش هيكون عارف انتوا مرتبطين ولا لأ، بس في شخص هيعبر لكم عن مشاعره. في الحد ده هيعبر لكم عن حبه أول مرة تتكلموا معاه، والحد ده هيعبر لكم عن مشاعره او هيعبر لكم عن ان هو بيحبكم، وربما يكون في مقابلة بينكم وبين الشخص ده. وشايف في كارما سيئة هيتعرض ليها حد اذاكم، او شايف هنا في اتنين عندكم اعداء هيقعوا في بعض، هيحصل مشكلة بينهم وبين بعض، او هيقعوا في بعض في نهاية شهر ديسمبر. اتنين عندكم اعداء، اتنين ظاهرين باللون الاسود، واحد منهم هيأذي التاني. اتنين اعداء ليكم، واحد منهم هيأذي التاني في شهر ديسمبر. بصوا بقى الحالة النفسية تحت، السيولة المالية بتزيد والحالة النفسية بتتحسن، واصلا شكل الحالة النفسية في شهر ديسمبر عندكم كأنها عاملة زي الشمس. فاهمين؟ عاملة زي الشمس، لما تكون شمس منورة في فنجانكم او في طاقة ايجابية وطاقة خير كبيرة جدا عندكم. وبكده تكون القراءة خلصت يا امرأة برج الجدي. انا عملت قصارى جهدي عشان اعمل لكم قراءة استثنائية تعجبكم، وحاولت اطول لكم فيها عشان تستمتعوا بتفاصيلها. استحق بقى منكم لايك وتعليق حلو واشتراك في القناة، وما تنسوش دعمكم لينا من خلال خاصية شكرا، بيساعدنا على تقديم محتوى بجودة اعلى وبشكل مستمر. وشكرا ليكم يا مواليد برج الجدي. السلام عليكم.